السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله بنحل مشكلة كذا تواجه أغلب السيارات، مو بس الكوارث. مشكلة باختصار، الآن تو بشغل السيارة، بحاول أمشي، الحرارة تمام، كل شيء تمام، لكن السيارة فيها تفاعل كامل والسيارة تقوم على طول. فالمشكلة باختصار حتى شوف تفتفه، وبالذات تزيد إذا حطيتها مثلا الحين على الثالث كذا. تفتح هذه فكيناه. أول شيء بتلقى الغطاء مسمارين 10، بتجيب أي مفتاح 10 يتفك مع أصل المنظر هذا. الكويل ساقط تمام، تلقى هنا مسمار نفس المقاس 10، بتجيب المفتاح وتفك. بيكون بالطريقة هذه راكب كذا، والفيش هنا بيكون بالطريقة هذه. فكل اللي عليك تفك الفيش والمفتاح 10 تفك، وبتحاول تسحبه بشويش عشان الجلدة هذه. طيب أسباب التفتفة كثيرة، فأحيانا بتكون الجلدة هذه مقطوعة متجرحة كذا. أنا كويسة عندي الجلدة شوف طرية، لكن في أحيانا بتكون الجلد ناشفة ومجرحة ومقطعة، فهذه أسباب التفتفة. ترى جلدة سعرها 10 5 ريال على حسب. فدائما لا تركب إلا الكويلات الأصلية، لا تنسوا. المعلومة الحلوة، من موديل 2004 ل 2011 وحتى أتوقع حتى 2002 إلى 2011 الكويلات واحدة ما تغيرت. المهم بتفك الكويل، حاول تحافظ على ترتيب الكويلات، لأنه في سيارات تفرق فيها ترتيب الكويل. تفك الكويلات. بعد كذا بتجيب مفتاح 14، هذا المفتاح ضروري يكون عندك عشان تفك. المفتاح بواجي معروف. الميزة فيه شوف لاحظ العمق، لأنه يسقط كذا ويفك معك، واللي تحتاج العمق. فهذا المفتاح. فكان البوجي، طبعا البوجي أول ما تفك بيكون ثقيل، لف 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 كذا. كيف تطلع البوجي؟ نجيب نفس الكويل، بيكون كذا مثلا. هذا البوجي بيكون راكب، تجيب الكويل تسقطه في نفس الماكينة. يوم ما تسقط هو خلاص بيمسك، تسحبه سحب، تطلع معك البوجي. طيب مثل ما تشوفوا البواجي عندي متشربة زيت، وهذه المشكلة لأن البواجي قديمة، وعندي الوجه يمكن قام يهرب. هذا المنديل غير المناديل الثانية، كل بوجي أطلعه ألقاه زي كذا الزيت داخل فيه. هذا الذهبي مو لون البوجي، هذا كله ترى زيت، والمفروض يكون فضي. فهذا شيء. الشيء الثاني عندي البواجي الليزر اللي يفرق فيها هذه الوصلة، لاحظ واضحة، هذه بواجي الليزر. فالكوامر 2007 ل 2011 بواجيها ليزر، عاد إذا قبل برضو ليزر الله أعلم، بس اللي أعرفه متأكد منه الموديل هذا اللي هو من 7 ل 11 الشكل ذا بيكون كله ليزر. ميزة الليزر عمرها أطول، صح إنها غالية، لكن عمرها الافتراضي طويل، يعني بتمشي معك سنين. فحاول إنه أنت تفك لا يطيح مثلا شوايب ولا تراب ولا أي شيء في داخل الفتحات هذه. أنا فكيت الآن هذا البوجي الثالث ونظفته. حتى الكويلات لما فكيتها، هذا الكويل تيجي تسوي زي كذا على مهلك، يعني ما تسحب سحبة واحدة، ساير وزي كذا ينفك معك. لاحظ الزيت عند الكويلات متشربة زيت.
الأولين هذيك نظفتها، لكن هذا توي الآن فكيته. شوف الزيت من كثره ينقط. طيب بخصوص الكويلات، ما عليكم من الأصوات الحفرية هنا، حبيت أصور في الصباح عشان تكون الأمور واضحة. بخصوص الكويلات كيف تتأكد إذا البواجي ولا الكويلات اللي رايحة؟ في حركة سواها أمس أخوي ما شاء الله، يعني هو أفهم في الميكانيكا، فسواها وخلاص عرفنا السبب. أنا صراحة نسيتها. فالطريقة إنك تشغل السيارة وتسحب الفيش، تسحب الفيش وتشوف إذا السيارة طفت يعني إيش؟ الكويل شغال. إذا السيارة لسه شغالة وما فيها أي تأثير فمعناته الكويل إيش؟ أو البوجي رايح. فاللي سويناه نفس الشيء، قعدنا نشغل السيارة ونفصل فيش، هم 4. فصلنا الفيش الأول، السيارة رجفت كده وطفت، رجعنا شبكنا. فصلنا الفيش الثاني، السيارة رجفت وطفت. فصلنا الفيش الثالث، السيارة زي ما هي ما تغير فيها ولا شيء. بعد ما فكينا الكويل شيكنا برضو، شغلنا السيارة. الكويل المفروض هنا يطلع شرارة تحت الربلة هذه البلاستيك في الحديدة، فالمفروض انه يطلع شرارة، فما طلع اي شرارة. طيب عشان نقطع الشك باليقين، اخذنا الكويل من هنا وشبكناه على الضفيرة هذه، لانه احيانا ممكن تكون المشكلة في الضفيرة نفسها. فشبكناه هنا وشغلنا نفس الشيء، فتأكدنا كده 100% انه الكويل رايح، لأن السيارة شفتها مو طبيعية مثل ما صورت لكم. فرحت الآن على جهة التشاليح والورش واخذت لي جنسو مستعمل. الفرق الوحيد أنا اللي عندي هنا ياباني، واللي أخذته اندونيسي تقريبا على 70 ريال. فالآن بركبه وإن شاء الله نشوف إنه يشتغل إن شاء الله كويس. الجلدة حقته الجلدة تقريبا، لا أنا جلدتي أحسن، فبس أغير الجلد وأركب. فهذه جلدتي ما فيها أي تشققات، لكن هذه ناشفة شوي، فالأفضل أفكها وأغيرها. طريقة فكها سهلة، تحاول تسحب من كل الأجناب زي كذا وخلاص تفك. اي شوف، حتى هذه بحاول اني افكها، يعني بتتقطع معي. يعني هذه حتنقطع، ناشفة خلاص. تتقطع، نركب الجلدة الثانية كذا ان شاء الله امورنا في السليم. انا ركبت، تأكدت من فيها اشتراك حاليا، بس باقي اشغل.
بس اتأكد مرة أخيرة. راح أشد مرة واحدة نقول كذا بسم الله ونشغل. تركب الآن لأن فصلت أنا أصبع البطارية حاليا. نفس البوابة بتوزن نفسها، مجرد ما أنك تفصل أصبع البطارية البوابة ترجع، والأنظمة كلها والحساسات ترجع تاخذ، لكن فرق كبير عن أمس. قاعدة تهز لكن الآن الماكينة تعبت أكثر من أمس. لاحظت أمس كيف كانت الرجة قوية، كانت الرجات الجو اللي يفرق إذا دعست بنزين وهي واقفة وتتحرك، الدعسة ما بتستجيب على طول، فيها تفتح والحرفين ما بيطلع على طول وينزل، بيطلع كذا بشكل تدريجي، كان فيها تقسيم. لكن شايف ما شاء الله كان وضعها ثابت. عندي الكراسي رايحة عشان كذا الماكينة ما حتكون ثابتة 100%، لكن أنا شايف ما شاء الله هادي أكثر من أمس. خلاص كذا نتأكد إنه إن شاء الله الشغل 100%. بس باقي البواجي أغيرها، أنا نظفتها أمس، باقي بس أفكها إن شاء الله وأغيرها. الآن بعد ما رحت فيها مشوار، لأني فصلت إصبع البطارية السالب، فالسيارة كانت تفتف وقتها وكان الأربين على النص. فالآن بعد ما رحت فيها مشوار كذا 5 دقائق، ما شاء الله الأربين ثابت. الدعسة يعني مثلا كذا إذا دعست فجأة على طول ما شاء الله في استجابة. التشيك انجن طلع لأننا فصلنا، كنا نجرب الكويلات نفصل عنها واحد واحد، فمجرد ما أسوي ريست بتروح اللمبة إن شاء الله وما ترجع، لأنه ما كانت فيه أصلا أول. وبس والله أتمنى أنكم استفدتوا من المقطع. أطول عليكم، مشاهدة ممتعة، ولا تنسوني من اللايك والاشتراك في القناة ونشر المقطع إذا استفدت منه وفيد غيرك كمان. وشكرا.